عليكم، صباح الخير، ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. صباح الصهد الصراحه. هذا النهار هادي 2 jours الصهد كاين الصراحه، زايد نغيزه شويه. المهم فقنا الصباح، لبسنا حويجاتنا، دينا ياقوت l'école، دينا زيزو عند ماما مسكينه تشدو لنا واحد شويه، صافي وخرجنا غادي نفطروا برا ان شاء الله انا وراجلي. و بانت لي صراحة واحد le resto كيهضروا عليه في dernièrement في انستغرام، قال لك زوين عندهم les brunchs زوينين وهذا. ايوا قلت لراجلي يلا نشوفوا، نتيستيو، نشوفوا واش زعما شي حاجة اللي زوينة ولا نشوفوا واش زوين ولا ما زوينش. ايوا صافي، حنا غاديين دابا، راه قربنا نوصلوا ان شاء الله ونبارطاجي معاكم هادشي اللي كاين. ومهم ها نتوما معانا الناس ديال الرباط، الا كان هاد le resto زوين راه نقولها لكم باش تمشيو نتوما تجربوه ان شاء الله باذن الله. ديالي وديالك بجوج. Alors pour الفطور اللي اختارينا جوج ديال les brunchs. Brunch الاول norvégien فيه toast fromage saumon، omelette charcuterie، crêpe Nutella، un bol de riz caramélisé كيجي هكا بالسنيده والقرفه، panier de pain ومعاه jus d'orange و اتاي. L'autre brunch سميتو لندن، فيه deux mini panini saucisse de bœuf، bol pommes de terre و fromage اللي صراحة كانوا بنان بزاف، bol d'haricots blancs à la sauce tomate، yaourt aux céréales، وفيه omelette champignons et épinards و panier de pain، et bien sûr حتى هو فيه jus و اتاي ديالو. هذا norvégien. ياك. الصراحة كان زوين، بنين والله الا بنين، وحتى la quantité معقوله، ماشي زعما دوك les menus ولا دوك الفطورات اللي كيكونوا شوية كيكة شوية كيكة من الحاجه. زوين، راه déjà راكم شفتوا كلشي، وحتى les prix راه غتلقاو les prix في المنيو. راني صورت لكم ال menu، partagé تو معكم. Des prix raisonnables الصراحة par rapport la quantité و par rapport زعما la qualité ديال الفطور، راه زعما c'est raisonnable. شنو غادي نقول لكم عاوتاني بالنسبة le coin شي شوية مهم. انا كنت الصراحة كنتوقع انه احسن من هكا، حيت عندهم واحد le petit coin هو اللي زوين صراحه، فيه في l'arrière-plan les flowers، ودايرين maison شروق مكتوبة هكايا ب la lumière وهذا. صافي، ما تبقى من هذاك le coin عادي، زعما ce sont des chaises عاديين و des tables عاديين وصافي. المهم un endroit simple، calme، فيه الناس نقيين. Et pour la bouffe، قلت لكم راها زوينة بنينه، حتى راجلي راه عجباتو. ايوا هادشي اللي كاين. دابا حنايا غادي نمشيو للمول، بغيت ناخذ شي حاجه، نشوف الا كانت شي حاجة ما تشرى نشريوها. ايوا هادشي اللي كاين. Donc المهم انا بغيت ن partager معكم une vidéo شي شوية هكا خفيفة ظريفه، ما نطولش عليكم بزاف. ايوا هادشي اللي كاين. يلا تهلاو ليا في راسكم، وما تنساوش les j'aime، les commentaires، des commentaires زويونين وهذا، المهم pour l'encouragement. صافي، يلا bye bye، دمتم بخير ان شاء الله باذن الله. Bye bye.